مشاهدينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير ومرحبا بكم في موضوع اليوم. مع بدء اجتماعات الجمعية العامة للأمم المتحدة يتجدد النقاش حول دور المنظمة الأممية في حفظ السلم والأمن الدوليين ومدى عدالة وديمقراطية هياكلها وحقيقة المساواة بين الدول ضمن أجهزتها. هذا النقاش يعيد إلى الواجهة المطالب القديمة الجديدة بشأن إصلاح منظمة الأمم المتحدة، وأيضا آفاق النهوض بفعالية تدخلاتها وفرض سلطتها على الدول لا سيما القوى الكبرى. للمزيد ينضم إلينا من مراكش الدكتور إدريس القريني، أستاذ العلاقات الدولية بجامعة القاضي عياض بمراكش. الدكتور إدريس القريني، أهلا بك. أهلا وسهلا. هل من جديد برأيك في هذا النقاش الذي هو في الواقع يمتد لسنوات طويلة ويرتبط بإصلاح نظام الأمم المتحدة؟ ينبغي الإشارة في بدء الأمر إلى أن العالم ربما كان سيكون أسوأ بدون الأمم المتحدة، على اعتبار أن هذه التي تأسست في عام 1945 وفي أعقاب حربين يعني مدمرتين، يعني خلفت يعني طموحات وآمال كبيرة، خصوصا وأن هذه الهيئة جعلت من ضمن أولوياتها طبعا تنسيق العلاقات بين الدول وحفظ السلم والأمن الدوليين وحماية حقوق الإنسان، على امتداد حقيقة أكثر من 70 سنة بعد تأسيسها. يمكن القول على أنها مرت بظروف صعبة، خصوصا في فترة الحرب الباردة، بعدما يعني كان هناك نوع من الجمود في عملها، وبعد التسعينيات بعد التحولات الكبرى الناجمة عن نهاية الحرب الباردة، حقيقة كانت هناك طموحات وكانت هناك أمال بعد تحرر الهيئة من هذه الحرب الباردة في أن تحظى بأهميتها وفي أن تقوم بمهامها على أحسن وجه. لكن مع الأسف ما زالت هناك الكثير من الإشكالات التي فعلا كما ذكرت تعيد للواجهة من جديد مطلب إصلاح هذه الهيئة التي هي هيئة وازنة، وهذا المطلب حقيقة يتجدد كل سنة مع التئام أعضاء الجمعية العامة وهي جميع الدول الممثلة داخل الأمم المتحدة، على اعتبار أن أن الجمعية العامة، وعلى عكس مجلس الأمن الذي التمثيلية فيه تكون محدودة في 10 دول يعني غير دائمة العضوية و5 دول دائمة العضوية، فالجمعية العامة مفتوحة أمام جميع الدول على قدم المساواة وتملك صوت واحد كلها. وأيضا هذه الهيئة يعني لها صلاحيات مهمة جدا، طبعا لا يمكن نكرانها، ولكن في المقابل لا تحظى يعني بصلاحيات وازنة. فمطلب الإصلاح يتجدد دائما مع هذه الاجتماعات التي تجري طبعا في هذه الأيام، وأعتقد حقيقة بأن أو ستجري في هذه الأيام، وأعتقد بأن يعني موضوع الإصلاح هو أصبح ضرورة أكثر من أي وقت مضى. لكن مع الأسف هناك رؤى مختلفة، هناك كذلك خلفيات تدفع نحو هذا المطلب أو ذاك، ولكن على العموم الأمم المتحدة أصبحت بحاجة إلى إصلاح تواكب أولا فيه التحولات الكبرى التي شهدها العالم على مستوى تطور مفهوم السلم والأمن الدوليين، وعلى مستوى بروز كذلك قوى دولية كبرى يفترض أن تستحضر ضمن موازين اتخاذ القرار داخل أجهزة الأمم المتحدة وخصوصا داخل مجلس الأمن. دكتور إدريس القريني، الكثير من النقاش أثير خلال العقود الماضية فيما يتصل بإصلاح هياكل منظمة الأمم المتحدة، لكن لم يتم لنقل تنفيذ أي إصلاحات جوهرية في هذا الاتجاه. لماذا يبقى النقاش مفتوحا وتبقى مداخل الإصلاح مغلقة؟ يمكننا هنا أن نشير حقيقة إلى اعتبارين أساسيين. الاعتبار الأول هو اعتبار سياسي بالأساس، يعني منطلقه هو أن الدول التي استفادت من عالم ما بعد الحرب العالمية الثانية ظلت متمسكة بمصالحها داخل هيئة الأمم المتحدة والتي كرسها الميثاق، بل هناك من اعتبر يعني في سنوات الأربعينيات عندما كان هناك أو بدأت جهود التأسيس أن ميثاق الأمم المتحدة هو بمثابة معاهدة صلح، أي أنه حاول أن يمكن الدول المنتصرة في الحرب العالمية الثانية من صلاحيات ومن مصالح تجعلها قادرة على التحكم في مسار هذه الهيئة.
ولعل يعني وزن القوى الدولية الكبرى داخل مجلس الأمن وخصوصا الدول الغربية يعني خير دليل على هذا الأمر. فلذلك السؤال الذي يطرح أو الذي يجعل حقيقة من أن هذه المهمة ليست سهلة وهي طبعا تنطوي على صعوبات كبيرة، هو أن كثير من الدول الكبرى غير مستعدة للتنازل على مصالحها، وخصوصا كما قلت من داخل جهاز مجلس الأمن. أكثر من ذلك أيضا أن هذه الدول تضغط من جانب آخر وهو الجانب المادي، على اعتبار أن الدول الكبرى اليوم وخصوصا الممثلة في الأمم المتحدة في أجهزة تقريرية الأمم المتحدة يعني هي التي تساهم بالقسط الأوفر من ميزانية الأمم المتحدة، الميزانية التسييرية أو عمليات الأمم المتحدة، وطبعا على رأسها الولايات المتحدة وفرنسا وبريطانيا وغيرها من الدول. فلذلك طبعا هذا أيضا سلاح تملكه هذه الدول، وقد سبق للولايات المتحدة أن أخرجت هذا السلاح، سلاح التمويل، وامتنعت عن أداء أقساطها في فترات سابقة بسبب وجود توجهات من بعض الأمناء العامين كما هو الشأن بالنسبة لبطرس غالي في فترات سابقة مثلا، يعني امتنعت عن أداء أقساطها. الإشكال الثاني أو الاعتبار الثاني هو اعتبار قانوني، لأن مصرت وكما يعني تؤكدها المادة 108 من ميثاق الأمم المتحدة، يعني المسطرة الخاصة بتعديل ميثاق الأمم المتحدة يعني في إطار طبعا الإصلاح الذي يلزم طبعا هذه المنظمة هو عملية صعبة يتطلب ثلثي دول الممثلة في الجمعية العامة ثم ثلثي الدول الممثلة داخل المجلس الأمن، وتكون فيها طبعا الدول دائمة العضوية أيضا حاضرة ومجتمعة، وهذا طبعا كما قلت أمر مستحيل أن يقع، على اعتبار أن الدول الخمس المستفيدة من هذا الوضع والتي طبعا تتحكم في موازين القوى داخل المجلس، يعني يبقى من المستحيل طبعا أن توافق على أن تتقاسم معها دول أخرى صاعدة مثلا كالهند أو كاليابان أو كدول أخرى يعني وزن وكذلك صلاحيات داخل المجلس الأمن مثلا، فهذا أمر مستبعد. لكن من ناحية أخرى أنا أعتقد بأن تجاوز هذا الأمر يقتضي نقاشات واسعة وتوافقات سياسية يمكنها أن تفضي طبعا إلى يعني وجهات نظر على قدر من التوافق بالصورة التي قد تفتح المجال أمام دول جديدة، ولكن مع الاحتفاظ ببعض الصلاحيات للدول الوازنة في هذا الخصوص. دريس القريني، في هذا النطاق هناك نقاش بارز في الواقع ضمن منظور الإصلاح، وهو ما يتصل بمجلس الأمن والعضوية الدائمة فيه وحق الفيتو منذ عدة سنوات، وهناك حديث ودول تطالب بأن تكون لها عضوية دائمة وحق الفيتو. نتحدث عن اليابان ونتحدث عن الهند ونتحدث أيضا عن دول في أمريكا اللاتينية، نتحدث أن إفريقيا نفسها غير ممثلة بعضوية دائمة وبحق الفيتو. العالم الإسلامي أيضا يمكن وهو في الواقع يعبر عن كتلة ويعكس كتلة بشرية كبيرة جدا. هل تجد هذه المطالب صدى لها أم أنها دائما تصطدم بمصالح طرف إذا كانت لربما تتساوق مع مصالح أطراف أخرى؟ أولا لنوضح للمشاهد الكريم على أن حق الفيتو هو حق يسمح أو آلية قانونية تسمح للدول التي تمتلك هذا الحق من الاعتراض على صدور قرار ما. فمثلا مجلس الأمن هناك دول 5 تتمتع بهذا الحق، هي الولايات المتحدة، فرنسا، بريطانيا، الصين، ثم روسيا التي ورثت الاتحاد السوفيتي على هذا المستوى. فرغم أن هناك 14 دولة مثلا قد تكون في صف القرار، قرار ما إما يتيح للأمم المتحدة التدخل أو إدانة سلوك معين أو يعني إدانة عدوان إلى غير ذلك، فإذا كانت هناك دولة وحيدة طبعا تعترض على هذا القرار فالقرار لا يصدر. ولذلك الكثير من الدول طبعا منذ بداية النقاش فيما يتعلق بتأسيس الأمم المتحدة في سنوات الأربعينيات، هناك من اعتبر أو منتصف الأربعينيات هناك من اعتبر بأن الأمر يتعلق بآلية يعني تتناقض مع مبدأ الأمم المتحدة القاضي بالمساواة في السيادة بين الدول. فلذلك طبعا الدول التي تمتلك هذا الحق
سارعت حينها يعني منذ تأسيس الأمم المتحدة إلى الإعلان إلى أنها لن توظف هذا الحق إلا فيما يخدم مصالح السلم والأمن الدوليين والمصالح الدولية على مختلف اشكالها. ولكن الممارسه حقيقه بينت على ان استثمار او توظيف هذا الحق كان بشكل تحايلي، ولم يثبت قط انه استخدم في سبيل دعم يعني حقوق الدول العادله او في سبيل تعزيز السلم والامن الدوليين. كل ما في الامر ان هذا الحق استخدم، وخصوصا في سنوات الحرب البارده التي استخدم فيها على نطاق مكتف وواسع، في اجهاض حقوق بعض الدول، في منع انضمام بعض الدول للأمم المتحدة، وخصوصا فيما يتعلق ببعض القضايا العادلة كالقضية الفلسطينية، التي ربما لو لم يكن أو لم تقبل بعض الدول كالولايات المتحدة في حينه على استخدام حق الفيتو لخدمة مصالح دول أخرى، لكنا أمام وضع آخر للقضية الفلسطينية، وربما كنا أمام يعني دولة فلسطينية وأمام يعني واقع كما قلت مغاير على هذا المستوى. من ناحية أخرى ما زال مع الأسف يستخدم هذا الحق رغم نهاية الحرب الباردة. فمثلا في بعض القضايا العربية أستحضر هنا مثلا ما قامت به روسيا من تهديد باستخدام هذا الحق في سبيل يعني دعم النظام السوري، أو فيما يتعلق بالولايات المتحدة الأمريكية في حماية بعض مصالحها. ولاحظنا كيف أن سوريا مؤخرا هددت باستخدامه عندما كانت هناك رغبة لإدانة تدخلها في أوكرانيا. فلذلك طبعا اليوم يظهر حقيقة بأنه أصبح من اللازم أن يتم عقلنة أو إصلاح مجلس الأمن على مستوى اتخاذ القرار، لأن الكثير من الدول أصبحت ترفض يعني تدخلات مجلس الأمن وترفض مقاربة مجلس الأمن لمجموعة من القضايا التي أصبحت تأخذ طابع الكيل بمكيالين. لأنه عندما يتعلق الأمر بدول ضعيفة، مثلا عندما احتل العراق الكويت كان هناك تدخل، وكان هناك تدخل عسكري وإدانة وتم تطبيق نظام الأمن الجماعي الذي يقتضي بالتدخل الجماعي في إطار الأمم المتحدة لرد الأمور إلى نصابها. ولكن في الحالة المتعلقة مثلا بالعدوان الذي يطال الفلسطينيين في غزة أو غيرها، أو التدخل الأمريكي في العراق لاحقا، أو التدخل الأمريكي في أفغانستان، لم نجد، أو حتى التدخل الروسي أخيرا في أوكرانيا، لم يتحمل مجلس الأمن مسؤوليته في هذا الخصوص، على اعتبار أن الدول الكبرى التي تكون مسؤولة عن هذه الانحرافات وعن هذه الاعتداءات لا يمكنها أن تدين نفسها أو تسمح بصدور قرار في هذا الخصوص. فبالتالي هناك إشكال حقيقي يعرقل تحقيق السلم والأمن الدولي ويعرقل تحقيق الأهداف الرئيسية للأمم المتحدة، وهذا يفرض طبعا مراجعة الآليات المتحكمة في اتخاذ القرار داخل مجلس الأمن الذي هو الجهاز الرئيسي لحفظ السلم والأمن الدولي. لك دكتور دريس القريني، الحديث عن مجلس الأمن يقودنا أيضا للحديث عن أجهزة أخرى داخل الأمم المتحدة. إذا تركنا جانبا المجالس المرتبطة بما هو اجتماعي واقتصادي وغير ذلك، دعنا نتحدث عن مؤسسة الأمانة العامة في حد ذاتها، الأمين العام. هذا المنصب الذي ظل يعبر بشكل مستمر عن القلق إزاء الوضعيات الدولية المختلفة، يدعو فقط على وجه لنقول الالتماس أو على وجه التوجيه لنقول العام إزاء وضعيات مختلفة كما ذكرت. هل هو مؤثر؟ هل يصنع الفارق؟ هل ينتج أيضا أو يساهم في حفظ السلم والأمن الدوليين من هذا المنطلق وبهذا الشكل الذي هو عليه؟ هو أولا الأمين العام أو الأمانة العامة هي ترتبط بمهام إدارية حقيقة، أو المفروض في الأمين العام أو سكرتارية الأمم المتحدة العليا، يعني هي تمثل، أو الأمين العام يمثل بمثابة الموظف الإداري الأول للأمم المتحدة، هو يمثلها وله صلاحيات مرتبطة بالتدبير المالي والتدبير الإداري إلى غير ذلك داخل الأمم المتحدة. ولكن طبعا الممارسة اقتضت أن يقوم الأمين العام بمهام بالطبع دبلوماسي، والدليل على ذلك هو أن الكثير أو مجمل الأمناء العامين إما أنهم كانوا وزراء خارجية لبلدانهم أو كانوا سفراء يعني لبلدانهم داخل الأمم المتحدة. وطبعا هذه الخلفية الدبلوماسية جعلتهم ينخرطون في مهام تتعلق بمهام دبلوماسية. كذلك الميثاق يعطي للأمين العام صلاحيات، وإن كانت
يعني رمزية على مستوى التنسيق، على مستوى إرسال مبعوثين، على مستوى كذلك القيام هو نفسه بجولات في إطار المهام المرتبطة بتسوية الخلافات وتسوية المنازعات وتدبير الأزمات. ولكن ما أريد أن أشير إليه هنا هو أن مهام الأمانة العامة بشكل عام، وإن كانت كما قلت هي تمثل بمثابة برلمان دولي تلتئم فيه جميع الدول أو تمثل فيه جميع الدول على قدم المساواة، لكن على مستوى الصلاحيات وإن كانت حقيقة هي تتداول مختلف القضايا المتعلقة بالسلم والأمن الدوليين ومختلف القضايا التي تربط أو تجمع دول العالم على المستويات الاقتصادية والسياسية والأمنية والبيئية والاجتماعية والثقافية، من منطلق أن هذا الجهاز هو يسمح بتنسيق المواقف وكذلك التعبير عن الإرادة الدولية أو عن الضمير الجماعي الدولي. لكن طبعا على مستوى التقرير أو على مستوى السلطة التقريرية فالجمعية العامة تصدر مجرد توصيات. وفي سنوات الخمسينيات يعني في 1950 ونتيجة الإقبال المكثف على استخدام حق الفيتو يعني أصدرت الجمعية العامة قرارا شهيرا هو قرار الاتحاد من أجل السلام الذي جعلها أو سمح لها بأن تعوض مجلس الأمن عندما يعني يعجز عن القيام بمهامه المتعلقة بحفظ السلم الدوليين، عندما تكون هناك حاجة للتدخل إما نتيجة عدوان أو خرق للسلم أو تهديد للسلم. ولكن طبعا في هذه المرحلة كانت الجمعية العامة كانت قوية طبعا في ظروف الحرب الباردة، كانت قوية، كانت هناك مجموعة من الدول ومجموعة من الزعماء يعني الذين حاولوا أن يعطوا لهذه الجمعية مكانتها وأهميتها. لكن مع الأسف في السنوات الأخيرة لاحظنا رغم نهاية الحرب الباردة لاحظنا أن هناك نوع من التغول في أداء مجلس الأمن. مجلس الأمن أصبح لا يتجاوز فقط صلاحيات الجمعية العامة ولكن حتى صلاحيات محكمة العدل الدولية، ولاحظنا ذلك في كثير من اللحظات في كثير من المناسبات كقضية لوكيربي التي هي بالأساس قضية قانونية صرفة، ولكن يعني توغل فيها مجلس الأمن واتخذ قرارات. فالجمعية العامة حقيقة اليوم وإن كان لها كما قلت دور على مستوى التحسيس بمجموعة من القضايا، لاحظنا ذلك مثلا في الأزمتين يعني في السنوات الأخيرة، تحويل السفارة الأمريكية من تل أبيب إلى القدس أو العدوان أو التدخل الروسي في أوكرانيا، كيف أن الجمعية العامة اتخذت قرارات مختلفة تماما عن قرارات مجلس الأمن، رغم أن الجمعية العامة كما قلت هي تمثل الضمير وتتحقق فيها مسألة المساواة بين الدول. هذه المفارقة هي التي تبرز لنا أهمية وضرورة إصلاح أجهزة الأمم المتحدة لكي تساهم بالفعل هذا العجز عن لنقل تدبير الأمور بمنطق المساواة وبمنطق العدالة والديمقراطية داخل هذه الأجهزة، هل هو ما يحدو أيضا ببعض الدول والقوى الكبرى أيضا إلى اتخاذ قرارات أحادية من خارج منظومة الأمم المتحدة من أجل تدبير خلافاتها ووضعيات دولية معقدة من قبيل العقوبات الأحادية الجانب ذات الطابع الاقتصادي وغير ذلك؟ فيما يتعلق بالعقوبات، أولا ينبغي أن نميز ما بين عقوبات تصدرها الدول وهذا لا علاقة للأمم المتحدة بها، لكن ألا يجسد ذلك أيضا محاولة لتصريف مواقف أو تنفيذها من خارج الإطار الذي ينبغي أن يدبر الخلافات نظريا وهو الهيئة الأمم المتحدة؟ نعم في فترة الحرب الباردة يعني بحكم الصراع الذي اشتد في هذه المرحلة، الأمم المتحدة مع الأسف ومجلس الأمن بقيت خارج السياق مع الأسف، ولم تستطع التدخل بسبب الشلل الذي أصاب مجلس الأمن كما قلت في السابق. والكثير من المنازعات دبرت في إطار توازن القوى، يعني يمكننا أن نتحدث هنا عن أزمة برلين، نتحدث عن أزمة كوبا، نتحدث حتى على القضية الفلسطينية إلى غيرها التي تركت يعني لتوازن القوى آنذاك. اليوم نفس الشيء، يعني كثير من القضايا مع الأسف لم تستطع الأمم المتحدة أن تتخذ فيها قرارات حاسمة، وتركت كما ذكرت لعقوبات انفرادية مثل ما هو الشأن بالنسبة لما يجري في أوكرانيا. الأمم المتحدة ظلت عاجزة فتدخلت الدول الغربية لفرض عقوبات أحادية في إطار محاولة الضغط على
روسيا ودفعها نحو التراجع عن سلوكاتها ومواقفها. لكن دعني أشير أيضا، لأن هذه نقطة مهمة جدا أثرتها فيما يتعلق بالعقوبات التي تصدر حتى عن مجلس الأمن. يعني في السنوات الأخيرة مع الأسف، يعني في سنوات التسعينيات بدأت تظهر تدخلات جديدة، تارة باسم الديمقراطية أو تعزيز الديمقراطية، أو تدخلات ضمن ما يسمى بالتدخلات الإنسانية لحماية حقوق الإنسان. مثلا الديمقراطية شاهدناها في هايتي، في كمبوديا. التدخلات الإنسانية بدأت في العراق، في شمال العراق في سنوات أواخر الثمانينيات وبداية التسعينيات. تدخل في الصومال، تدخلات باسم حماية البيئة، تدخلات باسم مكافحة الإرهاب كما تم مع العراق ومع النظام الليبي السابق. فهذه التدخلات تثير حقيقة إشكالات قانونية. لماذا؟ لأن هناك مبدأ أساسي من مبادئ الأمم المتحدة، وهو مبدأ عدم التدخل في الشؤون الداخلية، والذي يقتضي احترام الدول. وطبعا هذه الإشكاليات حقيقة أننا أمام مخاطر، يعني لأن ما وقع في الصومال أو ما حدث من تطور ظاهرة الإرهاب تطرح إشكاليات جديدة. ولكن القانون الدولي أو ميثاق الأمم المتحدة في الشكل الذي هو عليه اليوم بحاجة إلى مراجعة. أعطيك مثالا، يعني طيب. مثلا بقي أقل من دقيقة في عمر البرنامج، تفضل أستاذ. نعم، يعني مثلا مفهوم السلم الأمن الدوليين غير محدد في ميثاق الأمم المتحدة، فبالتالي مجموعة من القضايا الراهنة، وخصوصا عندما جرت من الحرب الأوكرانية وجائحة كورونا، أصبحت تفرض هذا الإصلاح، لأن الأمم المتحدة ظهرت معهما وكأنها خارج السياق. جائحة كورونا بيّنت على أن الأمم المتحدة لا زالت لم تستوعب التحولات التي طرأت على مفهوم السلم والأمن الدوليين، ولم تستوعب طبعا مخاطر الأمراض العابرة للحدود. وفي حالة جائحة كورونا أو في حالة يعني الحرب في أوكرانيا تبين على أن الأمم المتحدة تكون عاجزة عندما يتعلق الأمر بخروقات ترتكبها قوى كبرى، في حين أنها تتحمس عندما يتعلق الأمر بدول ضعيفة أو دول يعني لا حول ولا قوة لها يعني على المستوى الدولي. فبالتالي هذه كلها معطيات تفرض طبعا تطوير ميثاق الأمم المتحدة، تعزيز إصلاح أجهزة الأمم المتحدة، دمقرطة هذه الأجهزة، خلق نوع من التوازن بين هذه الأجهزة، ثم كذلك خلق نوع من المراقبة على عمل مجلس الأمن، وإتاحة الفرص كذلك لقوى دولية أخرى في إطار التمثيل القاري، في إطار تمثيل الدول، مثلا إفريقيا والعالم الإسلامي وغيرها، لكي نكون أمام أمم متحدة فعلا مواكبة للتطورات. لأن أكثر من 70 سنة يقتضي، لأننا نحن دائما نقول القانون الاجتماعي ينبغي على ميثاق الأمم المتحدة أن يواكب هذه التحولات الاقتصادية والأمنية والسياسية، حتى يساهم بالفعل في تحقيق السلم والأمن الدوليين لجميع دول العالم، وليس فقط حتى لا يكون في خدمة دول بعينها. أستاذ إدريس القريني، أستاذ العلاقات الدولية بجامعة القاضي عياض بمراكش، شكرا جزيلا لك على كل هذه التوضيحات. شكرا لكم مشاهدينا الكرام. في منتصف النهار و30 دقيقة سنلتقي في زاوية جديدة لنتحدث عن مستجدات الوضع في ليبيا ميدانيا وسياسيا، وإلى ذلكم الحين مواعيدنا الإخبارية تأتيكم تباعا على ميديا NTV. أرجو أن تتفضلوا بالبقاء معنا.